اه معلم، ايش قولك؟ تو ترى وراس ماما من شرفك احسن تشريف. تعرفنيش انا في الخدمه حاجه grave على الاخر. ايش فيش باش تشرفني بابا؟ يا اخي سيادتك مترشح ال Coupe d'Afrique انت، وهذه كلمة معلم اسمها ما عادش حاب نسمعها. ها هوني ما ثم معلمة كان مدام حياة، وانا وانتي نخدموا عندها، باهي؟ OK. وحاجة أخرى عايش ولدي، غير المشاكل الكماندة والخلاص والسلام بالعافية. أمك راهي توصي وتعاود. وراس ماما، وراس ماما ما ترى مني كل خير يا معلم. باهي، برا توكل على ربي، ان شاء الله ربي يعينك. اي اسمع، نحبك عادة تفرح لي بالكليونات، ها. تهنى عرفي، ما عندك كان الرجال. عسلامة سيدي، تفضل، زارتنا البركة. ناظم، يجي. Oui عرفي. تسولي فاش قام البوز؟ ليه المرة الجاية قلت لي في الباب مرش واللي داخل فوح له خير. واو، qualité! غدوة الصباح نجيب واحد مع عند ماما. بربي، برا برا من قدامي، هز الكماندة للسيد غادي فيسع. الله يبارك عارفة، الله يبارك. يا رب يا رب تقدر علينا الخير يا رب. أنت انتهينا فلا كنا ولا كان، يا صاحب الوعد خلي الوعد نسيان. ان شاء الله خير. نملص. هلا يا امي، لبس لبس. ها شنو يا امي؟ شنو مش عامل؟ توا هاني واقف يا امي، وتوا دست، هاني دست، ها هوك على عيني يا بنتي. لا بابا لا خدمه لا قدمه، وعليا ورحمة بويا العزيز الغالي يا شعين يا بنتي، الدور ما صورتوش. باي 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 باي. منها واحد يحمد ربي، جاب ربي مش لبست لي جنيه ولا راهي عمرت كونجي وهربت. ما عندك. شك احنا شنو مشكني. اهلا بصاحبي وعشيري المنزل، ها ايوا قيل امورك في الشق شمال. اللي يخطاني حالته ونقول له امورك في الشق شمال، لا الشق شمال لا لبان، انا حالتي كلب العربي انا والله. لا لا لا، حشيك هذا المنجي خويا، يعني شوفيك تصفر زفران الشيخ مستكوزي، ماشي مالك حاجه؟ ما حاجه، اللي ما يدري يقول زبون. اه يا ربي اه. كيتي يا كيتي كيتي، وش نداني هنا المنجي؟ يعني معاك. بالله وين معايا؟ طول عمري عايش مع الحيوانات والهوايات، لا رفيق لا صديق ولا صديق. كيتي يا كيتي كيتي، ولا وش نداني هنا المنجي؟ يعني معاك. وين معايا بالله؟ وين معايا؟ خلوا معايا. تعرف حلزوني، انا حتى كي نطلع للدور نحس بروحي وحدي، ولا لا وراء لا صغار لا مستقبل. يا المنجي قول ربي سهل، ومنا حتى ربي سهل، لا وش نداني هنا؟ يعني معاك. الشعب يعني معك يا اخي، شبيك زاد ولا تعود كما صاحبنا؟ اه دخل لا غرسه لا خدمه لا فلوس. فلوس اي مالا ربي معاك. انا معاك انا معاك، كيتي كيتي. بالله بالله ورحمة بويا العزيز الغالي، كان ماكش مستزي من الهشيشه نتاعك لما طيب بيك الشرب انا. حياة. نعم. نعم عليك ويرحم والديك، قلت بيا شوية يا بنيتي، عندي ما نقلك راني. نحسب أمي نحسب، من قبيلة نحسب ونعاود والحساب غلط. Quatre fois quatre. يا حياة باش تشري كرهبة؟ تي نحسب أمي. احسب احسب، كثر ما عليك، هاني جيت انا هو. خليني يمي concentrée، عندي 50 دينار ناقصة. أمي كنت تعمل مزية عمل لي قهوة. الله يبارك لله. يظهر لي دراجات، بالله خليهم زوز قهاوي. درة لين جاية؟ ما كنتش مستنسيك تتقابلوا لبرا. هي حابة تجيب حذايا، منها تشوف حسونة ومنها تتعرف عليك، نقول لها ليه؟ ايه يجي منه هو عيب. أمي حقا أنت خلصتني في الجبة. قلت لي بغرفتين سكر. أنت اللي سكر، قلت لك خلصتني في حق الجبة. لا لا، تو خلصك راس الشهر يا اخي، هربة هنا. تستنى في الشهرية. باهي ما تبطاش عليه باش نسكر الحسابات. يا لله يا لله على حذيقة، هي وجبدها العرق. درة صار مش انت قدام الباب؟ امي خليها قهوة واحدة، وكان تعمل مزية حل الباب يظهر لي cliente. قهوة واحدة؟ هذه فاتت الحذيقة. ساعتين اخرين. هاي باهي. لا عاد انا كان باش تشوف لي راجل يا تركي يا لا. خالد خالد تي انا خالد بدرة نتاعك السلطان سليمان. صنبل يرى في راسك. يا وليكس يا سيدي يا وليكس. اي تفضل خويا بابوشة. من فضلك يا لاله ويكثر عليك، ان شاء الله مبروكين. يعيشك. اسمع بداية عني أنا كان خصينك قطيعات الزهاز عندي بابوشة كل شيء موجود. زهاز شخص تعرف خويا بابوشة أختك أكثر وحدة متضررة مع الثورة. كنت معاملة نعارس في مارس، جات الثورة في جانفي، ياك هو عاد عرست البلاد وقعدت أنا بلا راجل. أوه لا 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 لا. حتى شيء مات عمي، حتى شيء، كان مات عليه رحمة الله أو تحسب لك شهيد، وممكن ياسر عندك الحق في تعويضات. لا يا خويا بابوشة تضرب وما ماتش، رصت لنا لا منا لا منا، لا شهادة ولا تعويض ولا عرس. كيتي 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 وكي ما ماتش ولا ما عرستوش؟ واه خويا بابوشة ما قلت لك تضرب. كيتي وانت ولا ارتاح؟ ارتاح جملة. شبيك خويا بابوشة ما فهمتنيش؟ قلت لك تضرب بالعربي، الطبيب قال له ممنوع عليك العرس والحديث مع السائق، فهمتني توا؟ اي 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 فهمتك، اي فهمتك. يا عمي، لا يوليك ربي، ان شاء الله ربي يعوض عليك. ان شاء الله، ان شاء الله يا بابوشة. اي بسلامة. اي يسلمك بنت عمي. طلي عادة. يا نهار مغلل، مش عندهم يعوضوا ليه عاد هذه؟ ضربوها ولي ثم قالاتو، ان شاء الله في الجنة. يا وليكس، يا وليكس. ليه يا ماما والله ما تخافش عليا، والله حتى الجو ياسر sympathique في الكافيه، عارفي بيه معايا. ناظر يا ناظر. اي ماما هاي je t'aime beaucoup. يا ولدي جسر بالناس يهديك ربي. بالله يقول ايش قاعد تعمل؟ ساعة الراجل يستنى في قهوته سيادتك ليه تضحك لي في ال portable؟ désolé عارفي ماما حبت تطمن عليا. امك زاده هكا في ظرف ساعة تطلبك 6 مرات، امك باش تطمن عليك. علاه يا اخي بعثتك تخدم في carrière حجر؟ هيا عيش ولدي هز لي قهوة الراجل خليها النهار يتعدى لي على خير. هيا. الله يبارك عارفك يا بنين. بنين. نهاركم مبروك. نهارك سعيد. عصرنا طلينا وعمرنا شيشة يا بي. الله يبارك معلم. نهاركم طيب. اهلا بصديقي منظر. اهلا اهلا بخويا الناصر. صحوالك؟ لاباس خويا، شنو الحمد امورك؟ لله. بربي نسيسك سي حامد. لا لا مازال. تعرف نطلب فيه من الصباح تليفونه مسكر، ما فهمتش شبيه. بربي كان جا تعمل مزية يقولوا قال لك الناصر كلمني في السريع يا ولدي، لقيت له كاريه فاوحه. الله يبارك خويا، كون متهني. ينورك يا منظر يا باشا. عايش خويا. ولد عويش. اهلا بخويا البوي. اهلا. كفارة يا صاحبي. تشكر بي. سامحني يا اخي، انت ماكش تسكن في الرباط الاخر. صحيح خويا البوي، اما علاش؟ على بلدي المحبوب. مرحبا بيك نهار لحد زيارة ونيارة، وسير الايام المقام مغلق للاصلاحات. نخدموا على رواحنا خويا البوي، ما عملنا شيء. ونستناوك حتى تعمل ماك تعرف القانون بي. جولة سياحية باش تعرف معالم بلادك، مرحبا بيك. أما تسترزق تخلص المكس. سمعتنا بي وفهمت المختصر؟ فهمتك خويا البوي، فهمتك. برا ينجيك ويرحم عوايشي. تعيش وترحم بوي. معومه باي معومه، اعصر لها اختها وزيدنا اختنا الحلوة خلينا نعمروا بها السكر. الحكاية ما فهمش بها ربي بطاط. انا راني نكره المستني راني. السلام عليكم. يا مرحبا، زرت البركة يا سيدي، تفضل المحل محلك. تفضل يا سيدي. قل لي معلم. أنا. ما بقاش عندك بطاطس؟ بطاطس والله نشوف فاش ندبر طيبة. OK عايش خويا، اما تاع مزية نحبوا قطوس تركي، المدام تموت عليهم. تركي صاحبي باش نقول لك، والله بصراحة احنا ال article هذا عملنا ما خدمناه، اما بقيت ربي نشوف كيفاش ندبر لك هايبه الجمعة الجاية. باهي خويا نعمل عليك، بربي ما تنسانيش، راهو عيد ميلاد الجمعة الجاية نحب نعمل surprise حلو. يا حبيبي يا حبيبي، ننساك المول يا صاحبي، ربي يهنيكم ببعضكم وتهنى. ايا نبقيك على خير سيدي، وبسلامه. بالسلامة في الامان. بطاطس هذا المغاج انا ولا poubelle نتاع زبله؟ ما يزيناش مهند نكمل نجيبوا القطاطس. كس. هاي تفضل يا لاله، ان شاء الله مبروكين عليك. عايش. الزليكس زليكس، زهزي يا باب الخطاب دازوا الباب، زهزي يا فتحيه الخطاب في الثنية. اهلا بشريكتي العزيزة. عسلامة بابوشة. يسلمك اخوتي. الامور ماشية؟ ايه اللي ماشي، تهسلي مهسلي تقول لك كك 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 ليكس ديليكس. ربي يعينك. يعيننا ويعينك. حقا بابوشة، يا اخي خميسة شبيها لتو ما جات لاباس؟ اخوتي ما ندريش عليها، ملي طيحت الصغيرات كيكس سحلل شحت وسليدين شيء، ربي ان شاء الله يهدي ما خلق. ربي يهديها، بربي كان كلمتك سلم عليها وعلى خالتي جمعة. يا ابن غلل. اي والفيه حرق ولا مازال؟ اعطي على الفيه. خلي كاكا واسكتي. ها بنتي طفل البارح غفلينا داخل في القاعة زرف لي 20 راس لداخل. 20 راس شنو؟ بنات مي اختي حياة، بيت لي الحراقه لداخل يحب يبصيني. حصيله 7 قصد وربي، قالوا يصدروا الليلة، ان شاء الله ربي يجيبهم في الصواب. ان شاء الله. ان شاء الله. فصل وانا عود ربي قد السعود وكانك مزهاز ميجود. هز يا لالا، هز يا سيدي. هاي تفضلي يا لالا. سمي بسم الله وخشي. مرحبا مرحبا. عايشك طنطا. فهمتك فهمتك، باهي منظر، اخلط عليا. اي لا انا جيتك. اي تفضل مدام، هاكم هذوك الفاتورات وال recettes، هاكم كل نهار وحسبتو كالعادة. هذوما درنا 1,080,000 من صوير تاع الجمعة الأخرى. كهو منظر ال recettes مش كالعادة راه. عندك الحق مدام، مش باش نعملو، هاكو كل شيء على عينيك، الجمعة اللي فاتت الخدمة ماشية لكم. تبو سماء يا منظر. الله يبارك. حاضر يا ناظم، شوف السيد عايش ولدي. حاضر عارف. وكي الخدمة مش لك الكل، فاش قام صنع جديد؟ يا مدام والله تعبت، راهو ياسر عليا بين الصالة والكاسة وال comptoir برشا، وزيد من ليلة ال braquage والله ظهري عامل فيا. إن شاء الله لاباس. يعيشك. وانت اللي شغلت البال. عسلامة سيدي. يا شريك يا حياتي، راني نفضلكم لبعضكم. واه واه واه. منظر شنو هذا؟ هذا نجم يقد روحه؟ مش كانوا ناقص غلوة؟ قول له يكبس روحه. هذاك حد مدام شوف نعملوا له بربي، يتيم وزيدوا حيد ميمته. توا هو والله يظهر مرخوف شوي، أما تبقينا في الخدمة جايب روحه الحق. واخرتها شنيا هي؟ ما نجربوها احنا نهارين ثلاثة، قد روحه قد ما قدش قولوا له بالسلامة وكاو. باهي. منظر الراجل اللي لابس دنجري شنو حكايته؟ ملي دخلت وهو يهز فيا ويحط. هذاك بهديلي، هذاك اسمه البارح برك بالجير القهوة، أما يضر فيه ولد حومة قديم وكان في الحبس. أها، ما نحبش مشاكل في القهوة يا منظر. تهنى باهيش يتهوى زوز رجال واقفين. شنو؟ زوز رجال؟ شكون؟ أنا وناظم. شنو شكون؟ ربي يعينك، كان فما حاجة عيط لي. الله يبارك مدام. هاي بالسلامة. بي هات الشيشة. خلي غد. ايش؟ شكون هي الاخت اللي كانت تحكي مرة رفيق؟ هذيك المعلمة مولات القهوة. والمعلمة شنو اسمها في الحالة المدنية؟ مدام حيات. مدام برا يرحم الأميمة. ايش؟ قول اللي عارفك يسخن اللقلوق. لقلوق؟ قهوة، القهوة. شد. هايلة قهوة حليب. يا حيات. أني هوني يمي. تفضل بنتي تفضل. عسلامة مدام. عسلامة، مرحبا بيك. أمي سامحني تكمل أنت. إيه؟ حضرت لك زوز الوط إن شاء الله يعجبوك. إن شاء الله. تفضل. هاي. يلل يلل لا يسوي يلل ما تزيد. وش بك رجعت؟ باش نطيب لها قهوة. اسمع، البنية هذه فكرتني في سلوى بنت فكرية. حتى شوية شوية يعيشك يا حاجة. ننصحك ما تهزش الخطا قدامي خير، ما كاش يترسي لك تندم. فانا وانا والله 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 ورحمة باب كان قعدتها مقومة كان ودا الصباح، ما هو يخطف الخاطر وبرا. هيا بالسلامة. زيدك عيب أخرى ما يسالش. يعيشك يا حاجة، محليك محليك والله محليك. هيا خلينا نمشي لتراسيلكم تصمتوا فيك عيب تعبوا من الفطور. هيا باي باي. تعرف أمي ما خف دمها. يظهر لي ما فيها خفيف كان دمها. أمي هاو المنجي جا. يا غني يا أخي مازال فما فطور ولا؟ الفطور محطوط نستناو فيك. مش على حاجة، هي كانت طالعة في الدروس عرضتني كي المرأة تمضغ. يا أخي خفت. اقدس اقدس راك جعت. جعت وتروجت. نمشي نغسل يدي ونجي. اسمع اسمع. عايدة بالله مش نسألك يا أخي قطاطس نحنا يفرقوا برشا على قطاطس تركيا. أيوه، قطاطس تركيا أشب ياسر من قطاطسنا. يا حبيبي يا حزيدة. علاش تسأل؟ هيك جاني راجل توا للحانوت يحب ياخذ قطوس لمرته، قطوس تركي. اسمع تكلم صاحبتك درة تهبط لنا كعيب وكان هكاك نشتلوا منه فرد مرة. طب هكا حقا يمي عمك بشير الدجاج استدعى فينا لعرسه. يا أخي هو مش معرس؟ مش معرس، عرس خليفة مرة وتطلق وتو باش ياخذ الرابعة. ولحد دابا قال لك عرسه مزروب، خايف لا يهبط عليه عزرين يشدوا في الحانوتة. يا وليكس يا سيدي يا وليكس. لا لا وقيل الشارع هذا ولا قال لي ياسر يا سيدي، كثافة كبيرة نتاع نساوين في المتر المربع، وربي ان شاء الله يقدر الخير. ازليكس الازرق حجر الواد. لا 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 لا، في الحومة هذه اطمئني. أخي بابوشة أراك في أحسن حال. ما لا ماشي سي حامد، نصفر زفران. هاك وقيلة كريت هالدويرة. اي ما زلنا كي اتممنا العقد تو انا والمكتريه الجديدة. جارتك المستقبلية. مراة يا بابوشه، خلق وخلوق بين قوسين، تخدم في مؤسسة اعلامية خاصة. نتشرف ولا لا؟ مرحبا بيك مرحبا. نجارك جديد جاب الله شهرة بابوشه. شرفنا سي بابوشه. وعد يا بنتي تهني بالذي لا اله الا هو، والخبر بيناتنا مات هنا. لا حول ولا قوة الا بالله. انا تو اللي تاكدت اللي البلاهة عندكم وراثه. يا ولدي اسمها وعد، اسمها وعد. صار اسمها وعد. مرحبا مرحبا. لا لا مرحبا. عايشك. هاي، نخليكم في الامان. الى اللقاء. اخي بابوشه. بربي تلاها بيا شوية. اتدلل عليك بعض الشيء. هوكا كان استحقت حاجة هكا ولا هكا هنيني عادل. كيت يا سي حبيب بيناتنا رانا خيوه ماء وضوء وتليفون. أصير تعرف كيفاش بالاخر من الاخر. احسبني ساكن معاها. وين عندك تسكن معاها؟ الأبلة. شوف أنا ننصحك تشوف طبيب في أقرب وقت ممكن. تافه. هز ليك زليك يا سيدي. يا منجي باش ترقد. يا ما بلاش سامعني، تو تشوفي نحيت عوايجي وزادت ورشي باش نطنعهم في البحر. شبيك يا منجي لاباس؟ شنو لاباس؟ في خيار الخير يا كما يقول صاحبي على زونه اموري في الليكس. مالا لين تحب ترقد؟ مش راجع تخدم؟ ما عادش خادم، انا بطلت يا مان، عمرت كونجي، فديت، كرهت روحي. مناش يا منجي؟ شو كتكلمنيش شو؟ يا امي راني عمري 45 سنة راهو، لا خدمة لا فلوس لا مستقبل، وغريبة مبدونو. célibataire. اوه célibataire. لين ما قلتش يا ولادي رانا جبنا لك طبيب. وين تحس في الوجيعة؟ في في قلبي يا فطيمه، في قلبي بالله. برحمة بوك سكر الباب خليني نرقد. يما على ولدي، منجي نجيب لك tisane. لا نحب لا tisane، انا ما رقدتش البارح. اخرج عليا سكر الباب. هو في هالدار كان الكشة والنشة. دوش واخرج جنابك عليا حتى يمكنك célibataire. إيه ما سهلش ربي. اش باش نحكي لك عزيزة، حكاية طويلة. شو حيوتة، قبل أنا كي كنت في ال lycée، كي كنت صغيرة، كنت نحلم براجل طويل وموهر وكامل وشباب وحرج في اللكحل. تعرف كيما شكون؟ كيما جورج كلوني بالضبط. جورج كلوني جملة واحدة يعطيك يا ضرة. استنى، ونحبه زاد غني وعنده كرهبة وعنده دار، تعرف كي لازم عنده يخت. يخت فرد مرة، يختي على اليخت. علاش لا بربي انا نقصني. اما قلت وصلت لل20 قلت برا بركة ما يسالش، حتى راجل عنده مثلا هكا دار في حي شعبي وكرهبه شعبية يزي فيه البركة. هذا معقول. استنى وجاك الحديث، وصلنيش ل 30 عزيزه كوعد. قلت هيا يا دره القف روحك، شوف حتى شبيب مثلا ما يصيرش راه، شو حتى كي سكني مع امه انا راضية، الفايدة يطلع راجل يا اخي نفع ربي عزيزه. عليه خايتي، كيفاش ناقصك انت؟ تبارك الله عليك، غير الرجال ما يعرفوش يغزروا يعطيهم والله باش يقول فمي. وجد عليك نساء فيهم حاجة. الرجال عزيزه ما يعرفوش وين يحطوا ريوسهم. بربي يا حيوته ساعات تلقاه شطر راجل. اسمع، لا خلقه لا خلوق لا خدمة لا قدمه، ويحل فمه عزيزه ويقول لك اسمع نحبها مزيانه وبنت عايله وبشهريتها وكان لازم لاباس عليها، وفي شتها نظيفة زاده. تتا اجا عاد اقعد بحذايا، والله مش في وجهك عزيزه، انا الاكثر جاي على خاطرك انت راهو. يا خو بخاطرك، مرحبا بك بنتي. يعيشك يعيشك تتا. اسمع تتا، انا باش ندل عليك في حويجه هكا صغيرة. شو نلقاشي عندك par hasard par hasard رويجل نفس مومنة ويقدس الحياة الزوجية. اسمع تتا، حتى اشتري البيس راضية بيه ولا بنيتك بايرة. حياة صاحبتك تكلم بجدها؟ ليه تخش عليها؟ تفضلك تفضلك. واه شبيك تغمس فيا وتقولها تفدلك؟ لا مانيش نفدلك، نحكي بجدي عزيزه. اسمع تتا، انا الحق ناقص كان annonce في 2.com ما عملتهاش. حتى عطار الحومه ما وصيته، نتعدى صباح نوصيها على deux baguettes وراجل. شنو هذه؟ يا اسمعني قال لك انا ما عادش يساعدني هكا، قداش باش نستعذب انا؟ يا تخف لي مراة يا نمشي نحرق للطبيب، احنا صعبين فيا. يعني حياة شكون هذا؟ ما نعرفوش، يظهر لي يقرب لامي. هزا سيدي ليكس جاهزي يا بنيا، عندي سرابيس ونبيع بالرخيص. هزا سيدي ليكس، هز الليكس يا سيدي. هاي سايس روحك عايش ولدي. تعال نعرف. صحيح. بي اهلا بالمعلم، وحيد الطليانة كالعادة. اختنا الحلوة. الله يبارك. حاضر. هاي تفضل. هاي الله يعين الرجال. يعيننا ويعينك. هاي تفضل تفضل اقعد، مرحبا. كنت نشوف فيك بتكي على ال comptoir شايش في الخلق، وقيل مش موالف بالحضب. موالف باللكداس باي، اللحم فوق اللحم. قاعد نشوف في الدنيا كيفاش تبدلت عليا. وقتي كان معبي بالحركة باي، ناس تسلم وتحكي وتعبر. اللي عنده محنة باينة في عينيه، واللي عنده فرح ماذا بيه يقسم مع الناس الكل. وتوا بسم الله العفو، كل واحد حاصر روحه في روحه. الناس تتكلم في رواحها باي. وقداش المدة؟ حاشاك من السوق 17 مجرتين. ضيفوني في اللوبارج عمري 25 سنة. مالا خرجت في عفو؟ ربي يعفو بي. البي ما يحبش مزايد العرب. خلوني نعملوا ال remise. قلت لها ما تشقيوش روحكم، ما عاد من مازال. سامحني عاد، انت ايش عملت بالضبط؟ شدوني ندوش. دوش في الزقاق؟ في داري باي. ما عليناش، هذاك اللي كاتب. انا اخوك الهذيلي، شهرة البوي، ولد نهج الزعتر. نشرفوا. انا اخوك جاب الله شهيرة بابوشه، جاي من الهيل. راني كاري المحي اللي قدام القهوة، نسترزق الناس الكل. سامعني، ما عندش شكون كاري؟ كاري من عند حسون الباهي يرحمه. حسونه الله يرحمه. وش انت تعرفه؟ شنو نعرفه؟ حبيبي، قسمنا مع بعضنا الخبز بالتاي. ايه يا دنيا، حتى انا يا والله حبيبي وربي يعلم. دي هي القهوة دي نتاعو. ايوه نتاعو. ما لما تقوليش الاخت اللي بصحتها اللي الصباح تحاسب مرته. الا واش هذيك مدام حياة عز الناس. يعطيك الصحة كيف قلت لي. الله يرحم الأميمة. هاي تفضل عم ضربات. تشكر بي. هذا قلت لي خويا الهذيلي عادك بروحك تدوش، لقيت روحك في قلبه. ومعصر مضمن. تعرف بي وقتها كان فهمت لها وعملت لها ركيعتين حتى بلا سواتحه. راني توا اقلهن مدير عام، كان ما عنديش وزير جملة. ازاي حرايمك وخامرك وخامرك بلا ربي يقدر خير. الو يا هلا ملنجر، يا هلا مسير فاهم، لاباس عليك خي؟ لا لا، انا حبيت نقول لك نا تو في قلب البحر قريب نوصل لامباروزا، حتى الحوت ولا طلياني. يا سلام اخي، ليش تعرف صار بسيس نعمة ربي تو تبلت من البحر. سامحني يا سي فاهم، ان شاء الله نوصلوا لاباس، ان شاء الله لاباس، ان شاء الله لاباس. اسمع ببيش صوت الموجة. اي اي اي، هاني حتى انا نسمع بالتشلبيقة. اي اي اي، هيا طلع لنا تو سي الفاهم وين بالضبط؟ لا تو سيدي يا بن سيدي يا بن حوم السلامة، في قبرت، في قبرت، في الاستورون، مشيت نتعشى ولا رفاق اصحابي. اي اي مستدعيني. اي باش تسمع في الفن؟ ها خلاص. اي اي. الو يا ام انا ماشي. سامحني يا بابوشة، توا قريب ندخلوا في لامباروزا كوم باش تقص ال réseau. ارتحنا خلاص يا ولدي، رحمني ربي ما كانش راني ثوب الذي لا اله الا هو العالي. خلاص يا لالا بكي. ياه. بعد ركبوا ليها بريريت تاي يضرب المخ، وبعد نعالجوا ليها القبجيات بتفرجوا في حريم السلطان وندنوا ليها نومه فانتازي يا فانتازي يا غادي. طيب صبيح امشوا تو نوصلوا ليه يدينا ومن بعد نجوا نعطوك اللات على مقة لله. يا باشنا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كيت العجل الخبز باش قيل انا بديت ناخذ ونعطي ولد. ها؟ كيت يا اخي مشى الفهم وخلي لا يجنونو. انا مغلط. حلو شكون؟ يا اخي بابا بعد قديش الجوهر الملح الملح. بيبيش وش بدني لنا؟ مش قلت في قمرت نار فجأة يا رسول الله ربي خدت عليا حتى اللمبروزة. يا ستي العزيزة.